بحال السوبا اخرى كيجيو فيها الطروفه كتبغي يكونوا الطريفات معوضين، الخضره مقطعين معوضين، ولكن هذه بما انها غادي تطحن.
درتها هذه كبيره باش نزيد عليها الماء، لان جاتني ثقيله هيدا في الاول. اللي كيبغيها يشربها هيدا فحال بوري شربه، اللي كيبغيها تكون خفيفه يزيد عليها الماء سخون ماشي مشكل. هنا غادي نزيد عليها انا الماء، وانا كنشوف القوام ديالها اللي بغيت انا تكون عندي الصوبه ديالي. اذا بغيتها قاصحه بزاف غادي نخليها بلا ماء، بغيتها مويان غادي نزيدها شويه د الماء، بغيت كيف ما انا كتعجبني الصوبه تكون خفيفه.